ماشي. حمد الايه؟ الشاطي، ممكن توضح شو قصدك لما قلت ما راح اصوت لفاتن لان فاتن معها فلوس وشو دخل الفلوس بالغنى؟ شو؟ اولا انا ما قلتش كده، انا كل اللي قلته قلت ان هصوت. ثانية واحدة، كل اللي قلته ان انا هصوت ليوسف يوم البرايم عشان صوته كان كويس، و انا ما جبتش موضوع الفلوس ده خالص نهائي يعني. بس عامة انا بحترم رأيك يعني. انا متأكدة انه سعد مو قصده شيء، بالعكس هو كل مرة مشكلة من لا مشكلة. ما علينا. متهيألي يعني. اجيال روشا، في ناس كتير مش عارفاك كويس، انت جدع وبتحب اصحابك، خليك مع اولاد بلدك وغنوا لمصر من محبي شاهينو. يلا فين عباس؟ يلا نغني ايه؟ طب جربت تغني لها، جربت تعزي ما تحزن، تمشي في شوارعها وتشكيل، مشيتش في ضواحيها، طيب ما كبرتش فيها، وليك صورة على الرملة كانت عشقت في مغنيها. عاشقة سهيلة وسعد. ثنائي الخطير. محمد انت صوتك يجنن، عايزينك تعمل مقالب على طول. ركز على هدفك وسلامي لشانتال فراشة الاكاديمي وحنان وسهيلة وغنيلي ابعت لي جواب. عاشقة سعد ومحمد سعد. يلا احمد ثلاثة مغني ابعت لي جواب. يلا ابعت لي جواب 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 وطمن ثانك يو ثانك يو. يارا ممكن نسكت؟ يارا شخصيتك جميله وصوتك رائع وقوي، خليك دايما مبسوط لان ابتسامتك تجنن، ربنا يخليك يا رب، واحنا معاك للاخر. وسلامي لهايدي ونسيم وانيس. ثانك يو. ايه تاني فين؟ مروه عبد الوهاب، سعد بليز مش عايزين نسمع انك هتطلع نوميني، دي بتزعلنا، عايزين نسمع انك هتبقى في التوب ان شاء الله، برضو بنحبك موت. ثانك يو ثانك يو مروه. هاجر المصريه، محمد يا مشرفنا، انت مشرف بلدك وصوتك تحفه، وركز اكتر وسلم على دينا وهايدي وعباس وغنوا لمصر. ثانك يو. نغني لمصر. يا احلى البلاد يا بلادي فداكي، انا والولاد يا بلادي بلادي يا بلادي بلادي يا بلادي، يا حبيبتي يا مصر يا مصر، يا حبيبتي يا مصر يا مصر، يا حبيبتي يا مصر يا مصر. طبعا يا جماعه هايدي مش هنا فانا بدلها واحنا بدلها هنا يعني، مش مسافره بقى. دوحة. سعد يا جامد، انت صوتك يجنن، انت فخر لمصر، قلبك حنين وطيب وقوي، خلي بالك من ولاد بلدك، طبعا دول في عينيا، وغنوا اغنية معلش، اغنية وغنوا لي اغنية معلش. هو انت بتحب شانتال؟ هبة عمارة، اخواتي يعني كلهم اخواتي اصلا هنا والله بجد يعني. هبة عمارة، انت احلى واقوى صوت، تشتغل على نفسك، وعايز اسمع منك اغنيه جبليه، وخليك دايما مع ايهاب وعباس ودينا وسهيله. هبة من مصر. ثانك يو. حاجه جبلي زي ايه؟ طب حد يغني؟ انت بتغني جبلي او انت صح؟ مش عارف.
خلاص خلاص. وبالنسبة للإيهاب وعباس ودينا وسهيلة هما دايما في عينيا وكله في عينيا أصلا. ثانك يو. عرفتي يا ماما اسمي بنتي يا هبة على اسم الغالية أختي هبة. بيبا بيبا نعرفها. انا ربيعه من الجزائر، نحبك بالزاف سعد، ضحكتك هايله ودمك عسل، ما نحبش نشوفك زعلان، صوتك حلو وان شاء الله تروح بعيد في البرنامج. تحيه لاهل الجزائر كلهم. نو نيم محمد، بجد انت روعه وتهبل، ربي يحفظك. انا انا بيان بيان من ليبيا. ثانك يو بيان. فريال فريال عشان مش عارف بصراحه. من الجزائر تحيه لفيلسوف الاكاديمي، نحبك بالزاف لانه تهتم بساهو وما تخليها تجلي تجلي وتسمع لها. انت اخ حقيقي. تحيه مصر. تحيه. ميرسي فريال. ميرال ميرو، يا ابن مصر غاليه كنت مميز برايم، بالتوفيق ليك وشكرا ليك كتير انك بتساعد حنونه في اغنيه ايفال، قول لها تغني مغربي. غني مغربي. غني مغربي. شبك لي ايام وتتمي غداره، كيف نسيتي الاحلام غادي تدوق المراره، راس مالك غير كلام والحب فيك خساره، عيشتيني الاوهام وتعرات الستار. ميما فلاور. سعد يا مشرف مصر ورفع راسها، وراك جمهور كبير بيحبك، عاوزينك بتضحك على طول، ابدعت في البرايم وشد حيلك في الايفال، وسلامي الانيس وبيسو. بس كده. ميما فلاور. ثانك يو. ثانك يو ميما.